يا ليت عندي ذا الحزن يا أخي. أفضل أشياء فيها شات صوتي، يعني تتكلم مع الناس بدون ما تقعد تفتح الشات حق اللعبة. سيارات خاصة اللي هي هذي ما عليكم منها، هذا يقلك مسوينها مدرعة مخليها مدرعة. السيارات الخاصة هي هذه، هذه السيارة الخاصة. الصراحة أظنها قوية، لأن يعني حقت ماسك مجرمين، والله تمشي هي قوية. يوه ما شاء الله، يا ليت عندي شات صوت إصدارات خاصة، الاسم مكتوب بلوحة ذهبية أنا ما أحتاجها كلها إلا طرد اللاعبين من سيرفرات الشخصيات المهمة، لأن دائما إذا بغيت أصور فيلم يجيك واحد يخرب، وبعدها أسحب عليكم. بعدها ما أدري إيش أسوي. اللي يعرف طريقة كيف تجيبها بمجان ولا واحد يعطيني بالله يكلمني، لا أبغاها من جد. أنا من الحين أبغى أسوي فيلم ملموس، فيلم قوي، ولازم إنه يكون عندنا أطرد ضد الناس اللي يخربون. لكن ما يمدينا، حتى ما عندي ممثلين، يا ليت عندي على الأقل ممثلين يتفهمون الوضع معايا. لا، ما عندي ولا أحد. وهذا الأشياء ما أدري إيش سالفتهم. يقولك خصومات، هات 100. شو الفرق اللي هنا؟ تشوف أقسم بالله قعدت أجمع عشان أشتري بس جزمة، بس جزمة. والله اللعبة تغيرت، على الأقل أشياء رخيصة يمدينا أتكلم. هذه الحزام أنا شاريها 300 ريال أذكرها. شوف الثوب كم، أقسم بالله يا أبويا أفضل ثوب بالعالم ما يجي بسعر أرخص واحد فهد ذولي في اللعبة. ثاني شيء السيارات رخيصة أوكي، هذي ما نختلف عليها أبدا، ولا يمديني أختلف معاك في أي حاجة. السيارات رخيصة، لكن تجميع الفلوس صعب. يم السباقات وهذي مرة صعبة لأنها تاخذ وقت، و30 ريال أخذتها، ولا الإعلانات اللي ب10 ريال. وفي طريقة هذيك اللي ب400 ريال حقت التفتيش، تروح عند التفتيش تقعد تربع فيهم، تخليهم من يجمع، تاخذ 400 ريال بعد ما تهرب منهم. لكن طريقة صعبة تعتبر، يعني ما يمديك لا تتوظف إذا لعبتك ما يمديك تجمع فيها فلوس بسهولة، أو وظيفة أو زي كذا، لا تحط فيها أسعار، لا تحط حاجة مجانية أو لا لحظة، لا تحط حاجة بفلوس الله يلعنك، تخلينا مطفرين على الحديدة. ولا يقولوا منين ما عندك فلوس تجيب يعني تسوي تكذبان يا غبي. أول حاجة عندي كم مشترك؟ 6 مشتركين، وما يمدينا أجمع كل هذا الفلوس، يعني ما يمديني أجمع فلوس أبدا. ولا عندي حتى بطاقة باي بال للحين ما فتحت، لأن للحين ما قاعد أجمع ولا فلس من اليوتيوب، لأني توني بادئ قناة صغيرة، وقناتي الصغيرة في اليوتيوب يا تموت يا تموت مرة إذا في الوقت الحالي. لكن في وقت زمان والله هي قناة صغيرة تنزل إيش، تنزل ماينكرافت تشير على طول مليار طايح. إذا ما كان عندي هذي ما عندي أسوي الفيلم اللي إحنا نبغاه أبدا. حتى لو بس يجي واحد يساعدني يكون يمثل معاي ويطرد اللي يخربون، والله بكون شاكر له. أنا ما أحتاج هذي، لو إنك بس عندك هذي دخلت معاي أبخليك بطل في الفيلم. أبكسب في بداية الفيلم زي ما أكتب في كل أفلامي، بطل الفيلم والمساعد
اسمك، يكون اسمك إذا حطيت الاسم مثلا فلان الفلاني. لكن إذا ما واحد ما، بسبب إنه متابعيني قليل، مع إني مشهور، أنا ما أدري ليش عدلت السيارة هذي كذا تعديل غريب. ما عندي مشتركين والله ما أحد يعطيني، لكن والله لو عندي مشتركين والله لا يعطيني 600 واحد. بتلقاه حزين إذا ما قدر يعطيني. بس إذا مثلا ما كان ما له حاجة إنه يعطيني، تلقاه زعلان إذا كنت مشهور. لكن مطفرين. وما أدري ليش هذا على هذا، ما أدري اللي بسوي أفلام قديمة ولا إيش. المهم، إذا ما كان عندي على الأقل هذي الحاجتين، إنه في واحد يساعدني إنه يطرد اللي يخربون، أو إنه يكون عندي هذي، فما يمديني أسوي الفيلم اللي نبغى نسويه. حتى إذا ما كان عندي ممثلين أدور ممثلين في اللعبة وألقى ناس يخربون. ما أدري ليش كذا ما حطيت الممثل. أوريك تلقى يقول الله أكبر ممثل وآخرته ويقعد يخرب، وتلقاه. وهذه الحاجة تحصل مع كثير من الناس، حتى سلسلة ما تحصل معاهم كثير. في ضوابط زي كذا لحين الناس يخربون. والله ما يمدينا نسوي أفلام. طبعا أنا عندهم على الأقل ممثلين أو ناس يعرفون عندهم هذه الباقة، كلمني. تكفون يحطون لي في التعليقات. قد مرة طلبت تحطون اسمه ولا جاني سؤال. ليش؟